السلام عليكم. معلومة مفيدة جدا، خفيف ظريف، d'accord. En étant personnel de la santé، نخدم في service Covid، هكذا نخدم في service Covid. Jamais درت فيديو، اول خطره ندير فيديو على جال الكوفيد. Donc لاني شوية قلبي لازم نهضروا. الناس اللي راهي تقول لك باللي ال vaccin لازم ولو ما نديرش ال vaccin et tout منايا الكوفيد حيأثر عليا. خويا العزيز، الناس اللي راهي vaccinée واللي ماشي vaccinée ما كان حتى différence، ما كان حتى différence. Au contraire، الناس اللي راهي دير في ال vaccin راهي تمرض، voire تموت. D'accord. Ça veut dire que la dernière fois, ça fait 10 ايام، on a reçu طفلة في عمرها 27، الله يرحمها، لاباس بها، en très bonne santé، دارت ال vaccin توفات هكذا. هذه حاجة الاولى. الحاجة الثانيه، ال traitement لما يمدولك فيه كي دير انت test positif، كي تروح تشوف les laboratoires نتايا، les laboratoires راهم يديروا في les tests، الناس اللي تشري les tests antigéniques، les PCR et tout، sérologie et tout، الناس اللي يدير في les tests ولا يخرجوا لهم positif par paquet، paquet، باكيات. الناس راهي لهنا، راهي لهنا. روحوا شوفوا les laboratoires، ما مش حابين يديكلاري، ما فهمناش علاش. Les hôpitaux راهم chargés، ما كاش les places. نخدم service Covid، ما كاش بلايص، ما كاش. D'accord. حاجة الاولى. حاجة ثانيه، traitement لما يمدو فيه هذاك الكوفيد، هذاك ماشي traitement الكوفيد خويا، باش دير حسابك. Traitement هذاك مديور باش يعاون المناعة باش تكومباتي الكوفيد، parce que كيما لك antibiotique كيما Céfimax ولا Zithromax، هذاك antibiotique، هذاك مضادات حيويه، هذوك مديورين les bactéries ولا une infection كي تجي في ال corps، infection pulmonaire ولا exemple. D'accord. Ça veut dire que الكوفيد ما عنده حتى دواء، même ال vaccin هذا ديالهم. Alors là، ال vaccin الكذبة الكبيرة كاع تاع العالم، لازم دير ال vaccin. قال لك خرجت السلالة الاولى، la première souche في ووهان، لازم لها هذيك qui s'appelle Covid 19، وما خرجت موراها الدلتا، وما قال لك Delta plus، apparemment ما اكزيستيش، وما قال لك اوميكرون. D'accord. Donc اوميكرون هذا جديد. Ce qui est bien avec le Covid هذا جديد، c'est que يقعد في le sphère ORL. Le sphère ORL، ça veut dire que ما يهبطش les poumons، ما يهبطش الرئتين. هذه هي الحاجة المليحه اللي فيه. Donc اليوم احنا باش الناس تعرف باللي ال vaccin هذا ما عنده حتى معنى وما عنده حتى فايده على ال système. Au contraire، système immunitaire تاعك راح يتخلخل. يديروا لك ال vaccin الاول، الزوج، الثالث. Donc ال vaccin الثالث، ومن بعد قال لك كل 3 شهور لازم تزيد واحد. Puis quoi encore؟ تسمى نتايا كي تزيد vaccin، ال corps ديالك يولي بلا هذاك ال vaccin ما يمشيش. Ça veut dire que غدوه يحكمك زكام، un rhume ولا une grippe normale، تموت. خلاصة القول خويا العزيز، ال vaccin ديالك خليه عندك، ديرو نتايا، واللي حب يدير ال vaccin الله يسهل عليه الله.